بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم معايا على قناة اميرة وكروشيه. في فيديو النهاردة هننفذ مع بعض مفرش كروشيه مدور، رسمته شكلها حلو جدا. في الاول عبارة عن اناناسات، وما بين الاناناسة والاناناسة قلوب بالشكل الجميل اللي انت شايفاه ده كده شكل المفرش. شكله حلو جدا وان شاء الله هتلاقيه سهل في شغل. انا هنا اشتغلت المفرش بخيط قطن فتلته متوسطة السمك، اقل من خيط اليس كوتون جولد، حاجة بسيطة، واشتغلته بابرة مقاس 2 الستانلس. طلع طول القطر فيه حوالي 48 سنتي، واخد مني 70 جرام من الخيط. المفرش سهل وبسيط، واي اخت مبتدئة تقدر تنفذه. طبعا انت هتشتغلي باي خيط متوفرة عندك، وكل ما تغيري في الخيط هيتغير معاكي مقاس المفرش ووزن الخيط. يلا نبدأ على بركة الله. وقبل ما نبدأ، لو انت لسه جديدة معايا في القناة ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد، واكتبي تعليق برأيك في الشرح. يلا نبدأ على بركة الله. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. أول حاجة بتعملي عقدة البداية وبتشتغلي 9 سلاسل. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. هتدخلي جوه أول سلسلة تقفلي بمنزلقة، تسحبي الخيط وبتعديه من على اللفة اللي على الإبرة. احنا عندنا السطر الأول عبارة عن 24 عمود بلفة، ففي أول السطر هترتفعي 3 سلاسل. 1 2 3، ودول بنعتبرهم أول عمود من 24. بعد كده هتدخلي جوه الحلقة وتبقي واخدة معاكي الخيط تحت الشغل عشان تقفلي بالمرة، تشتغلي 23 عمود بلفة. هتشتغلي أول عمود 2 3 4 5، بتكمليهم لحد ما يبقى عندك 23 عمود بلفة، وانتي بتشتغلي كده بتقربي الأعمدة جنب بعض. تمام، هتكمليهم 23 عمود بلفة ونرجع نكمل. انا كده كملتهم 23 عمود بلفة وبارتفاع ال3 سلاسل، فكده بقى عندنا 24 عمود بلفة. اخر السطر بتدخلي على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع وتقفلي بمنزلقة، تسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي عليها. يبقى كده السطر الاول يعتبر عندنا فيه 24 عمود بلفة. بعد كده بتقصي الخيط اللي كنتي واخداه تحت الشغل. السطر التاني بدايته هترتفعي سلسلة، والسلسلة دي بنعتبرها غرزة حشو اشتغلناها على أول عمود. بعدها بتشتغلي 7 سلاسل. 1 2 3 4 5 6 7. يبقى احنا كده اشتغلنا 8 سلاسل، سلسلة منهم بتعتبر غرزة حشو وبعدها 7 سلاسل. هتسيبي عمود 2 3، وعلى ربع عمود بتشتغلي غرزة حشو. بعد غرزة الحشو 7 سلاسل. 1 2 3 4 5 6 7. تسيبي عمود 2 3، وعلى الرابع غرزة حشو، وبتكرري 7 سلاسل. 1 2 3 4 5 6 7، غرزة حشو على ربع عمود. يبقى المسافة اللي بنسيبها بنسيب 3 أعمدة، وبنشتغل غرزة الحشو على العمود الرابع. 1 2 3 4 5 6 7، وبنسيب عمود 2 3 على الرابع غرزة حشو. 1 2 3 4 5 6 7، وبنسيب عمود 2 3 على الرابع غرزة حشو. يبقى احنا هنا بنشتغل 7 سلاسل. تمام، 1 2 3 4 5 6 7. هتشتغلي بعد كده 7 سلاسل. 1 2 3 4 5 6 7، وبنسيب عمود 2 3، وهتلاقي بقى الرابع اللي هو ارتفاع 3 سلاسل اللي بيعتبروا أول عمود. فهتدخلي جوه أول سلسلة من سلاسل الارتفاع اللي احنا بنعتبرها غرزة حشو. تمام، وتقفليه بمنزلقة. ده كده السطر التاني. السطر التاني الجزء فيه كان عبارة عن غرزة حشو 7 سلاسل متكررين 6 مرات. 1 2 3 4 5 6. تمام. السطر التالت بدايته هنشتغل جوه السلاسل، فهتدخلي بمنزلقة على أول سلسلة، ومنزلقة على التانية، ومنزلقة على التالتة،
ومنزلقة جوه رابع سلسلة. تمام. احنا هنا المفروض جوه السلاسل هنشتغل 5 أعمدة، 11 سلسلة، 5 أعمدة. هنيجي في آخر السطر ونشتغل ال5 أعمدة رقم 1. تمام. يعني احنا دلوقتي هنرتفع 3 سلاسل باعتبارهم 5 عمود وخامس عمود، وهنيجي في آخر السطر نكملهم ايه 5 أعمدة. فانت دلوقتي هترتفعي 3 سلاسل، 1 2 3، ودول بنعتبرهم خامس عمود. بعدهم 11 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. اشتغلنا 11 سلسلة. هتدخلي جوه السلاسل تشتغلي 5 أعمدة. 1 2 3 4 5. يبقى احنا كده المفروض جوه السلاسل هنشتغل 5 أعمدة، 11 سلسلة، 5 أعمدة. احنا كده يعتبر اشتغلنا العمود الخامس، وبعدين 11 سلسلة، وبعدين 5 أعمدة. هنيجي في الآخر نشتغل 4 أعمدة. هتتنقلي جوه ال7 سلاسل اللي بعدهم تشتغلي 5 أعمدة. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. تمام. وبعدهم 11 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. بعد ال11 سلسلة بتدخلي تاني جوه نفس السلاسل كده تشتغلي ال5 أعمدة رقم 2. 1 2 3 4 5. تمام. وهو ده الجزء اللي بيتكرر معاكي جوه كل واحدة من ال7 سلاسل. بتشتغلي 5 أعمدة، 11 سلسلة، 5 أعمدة، فبيبقى الجزء ده كده عندك فيه 10 أعمدة جنب بعض. تمام. هتكرري كده بنفس الطريقة. هتشتغلي جوه السلاسل 5 أعمدة. 1 2 3 4 5. 11 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. وتدخلي تاني جوه السلاسل تشتغلي 5 أعمدة رقم 2. 1 2 3 4 5. تمام. يبقى احنا كده بنشتغل 5 أعمدة، 11 سلسلة، 5 أعمدة. فلا احنا عشان بنشتغل ال5 أعمدة وراهم على طول في السلاسل ال5 أعمدة اللي بعدهم بيبقى الجزء ده عندك فيه 10 أعمدة. تمام. يعني الجزء يعتبر عبارة عن 10 أعمدة، 11 سلسلة، 10 أعمدة بنشتغلهم بالطريقة دي. يبقى هتكرري كده الجزء ده لحد آخر السطر، وبيتكرر معانا 6 مرات. آخر السطر التالت بعد ما اشتغلتي آخر 5 أعمدة، 11 سلسلة، 5 أعمدة، هندخل بقى ونكمل الجزء اللي بدأناه في الأول. فهتاخدي لفة على الإبرة وتنزلي كده جوه السلاسل تحت المنزلقات تشتغلي 4 أعمدة. 1 2 3 4. واحنا كنا مرتفعين 3 سلاسل اللي هما خامس عمود. فهتسيبي كده أول سلسلة والتانية وتدخلي جوه تالت سلسلة تقفلي بمنزلقة. فكده كملوا معانا ال5 أعمدة، وبقى عندنا 5 أعمدة، 11 سلسلة، 5 أعمدة. ده كده شكل السطر عندنا. احنا عندنا الجزء في السطر بيتكرر 6 مرات. 1 2 3 4 5 6. يبقى الجزء في السطر بيتكرر معانا 6 مرات. هو كده بيتكرر 6 مرات. وفي المفرش كله الجزء في السطر بيتكرر 6 مرات. تمام. احنا هنا عندنا 11 سلسلة. عشان نشتغل السطر الرابع هندخل بمنزلقات لحد 6 سلسلة. منزلقة على أول سلسلة، ومنزلقة على التانية، ومنزلقة على التالتة، منزلقة على الرابعة، منزلقة على الخامسة، ومنزلقة على السادسة. تمام. فاحنا كده اشتغلنا لحد ما وصلنا، اشتغلنا منزلقات لحد ما وصلنا لحد 6 سلسلة. احنا هنا المفروض بنشتغل 9 أعمدة. فهترتفعي 3 سلاسل،
باعتبارهم 9 عمود، وهنيجي في اخر السطر نشتغل ال8 اعمدة تحت المنزلقات. بعد كده هتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، تدخلي جوه السلاسل تشتغلي 9 اعمدة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. احنا هنا المفروض بنشتغل 9 أعمدة، 3 سلاسل 9 أعمدة، كده اشتغلنا 9 عمود وبعده 3 سلاسل واشتغلنا 9 أعمدة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. احنا هنا عندنا 10 أعمدة بقوا جنب بعض زي ما قلتلك، فهتسيبي أول عمود والتاني، وعلى التالت هتقفلي كده بمنزلقة، هتشتغلي منزلقة على تالت عمود عشان تثبتي الجزء ده كده. تمام. هنمشي بمنزلقات لحد ما نوصل لحد 8 عمود، منزلقة على العمود الرابع، منزلقة على العمود الخامس، على السادس، على السابع، وعلى الثامن. يعني احنا اول منزلقة بتبقى على تالت عمود من هنا، واخر منزلقة بتبقى على تالت عمود زي ما انت شايفة كده، 1 2 هي على التالت. هنبدأ نكرر بقى الجزء اللي هو بيبقى عبارة عن 9 أعمدة، 3 سلاسل 9 أعمدة. فتدخلي جوه السلاسل تشتغلي 9 أعمدة، 1 2 3 4 5 6، تشتغلي 9 أعمدة، 7 8 9. اشتغلنا كده في الأول 9 أعمدة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9، 3 سلاسل، ونشتغل ال9 أعمدة رقم 2 جوه السلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. عاملة زي ورقة الشجر كده. تمام. يبقى احنا كده اشتغلنا 9 أعمدة، 3 سلاسل 9 أعمدة. بنثبت بقى العمود ده على تالت عمود، بتسيبي أول عمود والتاني وتدخلي بمنزلقة على تالت عمود. فكده احنا ايه ده كده الشكل عندنا بقى ثابت بالشكل ده. بعد كده بتبتدي تكرري اللي احنا اشتغلناه مع بعض. يبقى احنا اللي هشتغله معاكي ده هو اللي هيتكرر معاكي لحد اخر السطر. بعد ما بتثبتي الجزء ده بمنزلقة على تالت عمود، بتشتغلي منزلقات لحد ما توصلي للعمود التامن. تشتغلي كده على كل عمود منزلقة. تمام. كده وصلنا للعمود التامن. عشان ما تتلخبطيش، العمود التامن هو التالت من جنب ده كده. تمام. بعد كده هتشتغلي 9 أعمدة جوه السلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 9 أعمدة، 3 سلاسل و9 أعمدة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. يبقى جوه السلاسل بنشتغل 9 أعمدة، 3 سلاسل 9 أعمدة. بنثبت على ايه؟ على تالت عمود من ال10. بنثبت بمنزلقة، تمشي بمنزلقات لحد ما توصلي للعمود التامن اللي هو هيبقى تالت عمود من هنا. تمام. وتكرري، هتكرري كده، والجزء بيتكرر معانا 6 مرات. احنا كده هنشتغل وهنيجي في اخر السطر نكمل الجزء اللي بدأناه. اخر السطر الرابع، احنا هنا كنا دفعنا 3 سلاسل باعتبارهم 9 عمود. هتدخلي كده تحت المنزلقات وتشتغلي 8 أعمدة،
تاخدي لفة على الإبرة وتنزلي تحت كده تحت المنزلقات جوه السلاسل تشتغلي 8 أعمدة. 1 2 3 4 5 6 7 8. هتقفلي على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، بتعدي كده سلسلة 2 3 والتلات سلاسل دول بنعتبرهم العمود التاسع. هتقفلي بمنزلقة. احنا كده كملنا ال9 أعمدة، وده كده شكل السطر الرابع. جزء فيه متكرر 6 مرات. 1 2 3 4 5 6. السطر الخامس بدايته هندخل بمنزلقة على أول سلسلة من التلاتة ومنزلقة على السلسلة رقم 2. احنا هنا المفروض جوه السلاسل هنشتغل صدفة من 3 أعمدة، 3 سلاسل 3 أعمدة، فهترتفعي 3 سلاسل ودول بيعتبروا تالت عمود. بعد كده بتشتغلي 3 سلاسل 1 2 3 وتنزلي كده تحت السلاسل تشتغلي 3 أعمدة. 1 2 3. هنيجي في آخر السطر نشتغل العمودين، فهيبقى عندنا 3 أعمدة 3 سلاسل 3 أعمدة. بعد الصدفة هتشتغلي 21 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21. بعد ما اشتغلتي ال21 سلسلة بتروحي كده جوه الثلاث سلاسل ما بين ال9 أعمدة واللي بعدهم تشتغلي صدفة من 3 أعمدة 3 سلاسل. 3 أعمدة 1 2 3 3 سلاسل. 1 2 3 وتدخلي تاني جوه ال3 سلاسل تشتغلي 3 أعمدة. 1 2 3. هو ده الجزء اللي بيتكرر معاكي 21 سلسلة وجوه ال3 سلاسل بتشتغلي صدفة من 3 أعمدة 3 سلاسل 3 أعمدة. هتكرري تشتغلي 21 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21. بعد ال21 سلسلة تدخلي جوه ال3 سلاسل تشتغلي الصدفة 3 أعمدة. 1 2 3 3 سلاسل. 1 2 3 و3 أعمدة في نفس المكان جوه ال3 سلاسل. 1 2 3. تمام. هتكرري كده بنفس الطريقة 21 سلسلة صدفة من 3 أعمدة 3 سلاسل 3 أعمدة، وهنيجي في الآخر نشتغل العمودين اللي هيكملوا الصدفة. آخر السطر الخامس بعد ما اشتغلتي ال21 سلسلة بتدخلي كده جوه السلاسل تحت المنزلقات تشتغلي 3 أعمدة، تشتغلي عمودين. 1 2. احنا كنا شغالين ال3 سلاسل باعتبارهم تالت عمود، اشتغلنا كده عمودين على تالت سلسلة. 1 2 3 بتدخلي كده جوه تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع وبتقفلي بمنزلقة، فكده كملوا معانا ال3 أعمدة 3 سلاسل 3 أعمدة. هنا عندنا كده 3 سلاسل. تمام. ده كده شكل السطر الخامس. السطر السادس بدايته هتدخلي بمنزلقة على أول سلسلة ومنزلقة على السلسلة رقم 2 وترتفعي 3 سلاسل. 1 2 3 ودول بنعتبرهم تالت عمود زي تحت كده. بعد كده هتشتغلي 3 سلاسل. 1 2 3. احنا هنشتغل جوه سلاسل الصدفة نفس الصدفة 3 أعمدة 3 سلاسل 3 أعمدة. هنيجي في آخر السطر ونشتغل العمودين زي ما اشتغلنا تحت كده، فهتدخلي وتشتغلي 3 أعمدة. 1 2 3. كده احنا يعتبر اشتغلنا صدفة. تمام. الجزء اللي انا هشتغله معاكي ده هو اللي هيتكرر معاكي عشان الجزء بدأ يطول معانا، فهشتغله معاكي مرة وانتي بتكرريه هو لحد اخر السطر. تمام. يبقى من بعد الصدفة هتشتغلي سلسلتين 1 2 وهتدخلي جوه السلاسل تشتغلي 19 عمود. بتدخلي كده تحت تالت سلسلة مثلا وتبدأي تشتغلي في أول عمود.
كده 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19. يبقى احنا كده من بعد الصدفة اشتغلنا سلسلتين ودخلنا جوه السلاسل اشتغلنا 19 عمود. بعد العمود رقم 19 بتشتغلي سلسلتين جوه 3 سلاسل الصدفة، بتشتغلي نفس الصدفة 3 أعمدة، 1 2 3 3 سلاسل، 1 2 3 و3 أعمدة، 1 2 3. يبقى احنا كده اشتغلنا من بعد الصدفة سلسلتين 19 عمود، سلسلتين صدفة. تمام، هو ده كده الجزء اللي بيتكرر معاكي. بتبدأي بقى تشتغلي في السلسلتين و19 عمود وتكملي كده لحد آخر السطر. آخر السطر السادس بعد ما اشتغلتي الأعمدة واشتغلتي السلسلتين بتنزلي كده تحت المنزلقات جوه السلاسل تشتغلي عمودين عشان نكمل الصدفة. عمود 2 وبارتفاع ال3 سلاسل، فكده بيكملوا معانا 3 أعمدة. هتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع وبيبقى باقي عندك بعدها 3 سلاسل. تمام، وده كده شكل السطر. السطر السابع بدايتها تدخلي بمنزلقة جوه أول سلسلة ومنزلقة جوه التانية، وهنشتغل زي تحت كده. بترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم تالت عمود وبعدهم 3 سلاسل، 1 2 3 اللي هما الفرق ما بين ال3 أعمدة واللي بعدهم. تنزلي كده تحت السلاسل تشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3. هنيجي في آخر السطر ونكمل الصدفة. الجزء اللي هشتغله معاكي ده هو اللي بيتكرر معاكي لحد آخر السطر. بعد الصدفة بتشتغلي سلسلتين وتروحي على أول عمود تشتغلي عليه غرزة حشو. احنا كده بدأنا في أول سطر من الأناناسة. تمام، هنشتغل هنا 3 سلاسل غرزة حشو بالطريقة اللي هتشوفيها. يبقى احنا كده اشتغلنا على أول عمود غرزة حشو 3 سلاسل، 1 2 3 وبتسيبي عمود وعلى اللي بعده بتشتغلي غرزة حشو 3 سلاسل، 1 2 3 تسيبي عمود وعلى اللي بعده بتشتغلي غرزة حشو 3 سلاسل، 1 2 3 وبتكرري كده بتسيبي عمود وعلى اللي بعده غرزة حشو 3 سلاسل، تسيبي عمود وعلى اللي بعده غرزة حشو 1 2 3 غرزة حشو 1 2 3 والمسافة اللي بنسيبها بنسيب عمود وعلى اللي بعده بنشتغل غرزة حشو 1 2 3 نسيب عمود ونشتغل على اللي بعده غرزة حشو 3 سلاسل غرزة حشو 3 سلاسل، 1 2 3 وبنسيب عمود وكده وصلنا لاخر عمود هنشتغل عليه غرزة حشو. يبقى احنا كده عندنا 3 سلاسل حشو متكررين ال3 سلاسل كم مرة؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9. يبقى احنا عندنا هنا ال3 سلاسل متكررين 9 مرات، وكل ما بنكرر في السطر بيقلوا معانا عدد السلاسل واحدة كل ما بنكرر السطور. تمام، هتشتغلي بعد غرزة الحشو سلسلتين وبعد كده بتدخلي جوه السلاسل الصدفة تشتغلي الصدفة 1 2 3 و3 سلاسل، 1 2 3 3 أعمدة 1 2 3 زي ما انت شايفة كده الصدفات فوق بعض. بعد كده بقى بتكرري بتشتغلي السلسلتين وبتبدأي تشتغلي غرزة حشو 3 سلاسل بنفس الطريقة. يبقى التكرار عندك من أول السلسلتين اللي بعد الصدفة لحد لحد الصدفة. هتكرري كده لحد آخر السطر.
اخر السطر السابع بعد ما اشتغلتي السلسلتين بتدخلي تحت المنزلقات تشتغلي العمودين، 1 2، وبتقفلي منزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، فكده بيكملوا معانا 3 أعمدة. تمام، وبيبقى عندك بعدهم 3 سلاسل. السطر الثامن بدايته هتدخلي بمنزلقة على أول سلسلة ومنزلقة على السلسلة رقم 2، ونشتغل زي الصدفة اللي تحت كده، بترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم تالت عمود، وتشتغلي 3 سلاسل اللي هما الفرق ما بين ال3 أعمدة واللي بعدهم، تشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3. هنيجي نكمل الصدفة في آخر السطر. تمام، يبقى احنا كده اشتغلنا الصدفة. التكرار عندك هيبدأ من أول ما هشتغل معاكي دلوقتي. هنا زاد عدد الأعمدة ما بين الصدفة والأناناسة وبقى 3 سلاسل، زاد عدد السلاسل وبقى 3. تمام، 1 2 3. يبقى بعد الصدفة بتشتغلي 3 سلاسل، وهنا هندخل نشتغل غرزة الحشو جوه ال3 سلاسل، فهتشتغلي جوه أول 3 سلاسل غرزة حشو، 3 سلاسل، 1 2 3 غرزة حشو جوه ال3 سلاسل، 3 سلاسل، 1 2 3 غرزة حشو جوه ال3 سلاسل، 1 2 3 غرزة حشو نشتغلها جوه ال3 سلاسل، 1 2 3 غرزة حشو، 1 2 3 غرزة حشو، 1 2 3 غرزة حشو، غرزة حشو، 3 سلاسل وغرزة حشو. كده اشتغلنا جوه اخر 3 سلاسل غرزة حشو. تمام، فاحنا كده قل معانا عدد ال3 سلاسل وبقوا 8، 1 2 3 4 5 6 7 8. يبقى بقى عندنا عدد ال3 سلاسل في الأناناسة 8. اشتغلنا قبل الأناناسة 3 سلاسل، بعدها برضه بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، وتشتغلي الصدفة 3 أعمدة، 3 سلاسل و3 أعمدة، تمام. ومن بعد الصدفة بيبدأ معاكي التكرار بيبدأ من أول ال3 سلاسل اللي بعد الصدفة لحد الصدفة، فهتشتغلي 3 سلاسل وبتكرري كده لحد آخر السطر. آخر السطر الثامن بعد ما اشتغلتي ال3 سلاسل هتنزلي تحت المنزلقات وتشتغلي العمودين، 1 2، وتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع اللي بنعتبرهم تالت عمود، فكده كملت معانا الصدفة. تمام، ده كده شكل السطر التاني. احنا كنا بنشتغل هنا صدفات. تمام، احنا هنا ال3 أعمدة بتوع الصدفة رقم 1 دول هيبقوا إطار حوالين الأناناس، هيبقى عندنا كده ال3 أعمدة ماشيين كده، وال3 أعمدة رقم 2 بيقفلوا عليها، فهتبقى مكونة إطار كده حوالين الأناناس. أما ما بين ال3 أعمدة واللي بعدهم هيتكون عندنا هنا في الجزء ده القلوب اللي هي بتبقى ما بين الأناناسة واللي بعدها. تمام، فاحنا أول حاجة السطر التاسع بدايته بقى مش بندخل بمنزلقات، بترتفعي 3 سلاسل ودول بيعتبروا تالت عمود، بعدهم بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، تدخلي جوه ال3 سلاسل تشتغلي عمود و3 سلاسل، 1 2 3. احنا عندنا العمود ده اللي هيكون فوقيه القلوب، يبدأ بقى يزيد معانا في كل سطر ويتكون في الجزء ده قلوب. هنشتغل بعد كده على ال3 أعمدة على كل عمود عمود، يبقى احنا كده بدأنا نشتغل على الأعمدة مش جوه السلاسل. تمام، فاحنا الجزء ده هيبقى عبارة عن 3 أعمدة على كل عمود عمود، وبعدين 3 سلاسل، عمود جوه السلاسل، 3 سلاسل و3 أعمدة على كل عمود عمود. فانا الجزء اللي هشتغله معاكي ده هو اللي هيتكرر معاكي لحد آخر السطر، 3 سلاسل، 1 2 3، وبتدخلي جوه السلاسل بتوع الأناناسة تشتغلي حشو 3 سلاسل، 1 2 3، وبنكرر كده حشو 3 سلاسل زي تحت، والحشو بنشتغلها جوه ال3 سلاسل، 1 2 3 حشو، 1 2 3 حشو، 1 2 3 حشو، حشو، 1 2 3 حشو، 1 2 3 حشو.
كده قال له معانا عدد الثلاث سلاسل وبقوا 7. 1 2 3 4 5 6 7. يبقى احنا عندنا هنا اشتغلنا في الأنانيسة. بعد الأنانيسة بتشتغلي 3 سلاسل 1 2 3، والجزء ده هيتفرع معاكي، هيبقى زي ما قلت لك كده عندنا 3 أعمدة ماشيين كده، والثلاث أعمدة التانيين قافلين على الأنانيسة من الناحية التانية. فهتشتغلي هنا بقى، بدينا نشتغل على الثلاث أعمدة، على كل عمود عمود. 1 2 3، 3 سلاسل، عمود جوه الثلاث سلاسل، 3 سلاسل و3 أعمدة على كل عمود عمود. 1 2 3. ده كده الشكل في الجزء ده. تمام. يبقى انت هتكرري من اول الثلاث سلاسل لحد الثلاث أعمدة. تمام. هتشتغلي كده 3 سلاسل وتبداي تشتغلي في الأنانيسة، وبتكرري كده بنفس الطريقة لحد آخر السطر. آخر السطر التاسع بعد ما كررتي واشتغلتي الثلاث سلاسل بتشتغلي عمودين على كل عمود عمود، عمود على أول عمود وعمود على التاني، وبتقفلي على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع اللي بنعتبرهم عمود. فكده كملوا معانا الثلاث أعمدة. تمام. السطر العاشر بدايته بترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم تالت عمود، اشتغلنا على تالت عمود، وهنيجي في آخر السطر نشتغل العمودين. بعد كده 3 سلاسل 1 2 3. على العمود هتشتغلي 4 أعمدة، 1 2 3 4. يبقى على العمود اشتغلنا 4 أعمدة، 1 2 3 4. 3 سلاسل 1 2 3، وبتشتغلي على كل عمود من التلاتة عمود، 1 2 3. فاحنا الجزء ده عندنا هيبقى 3 أعمدة 3 سلاسل، 4 أعمدة على العمود، 3 سلاسل 3 أعمدة. بعد الثلاث أعمدة بتشتغلي 3 سلاسل اللي هما قبل الأنانيسة، وبنبدأ نشتغل في الأنانيسة. تدخلي جوه أول 3 سلاسل تشتغلي غرزة حشو، 3 سلاسل حشو، 3 سلاسل حشو، 1 2 3 حشو، 1 2 3 حشو. تمام. يبقى احنا كده بنشتغل 3 سلاسل وحشو جوه الثلاث سلاسل. احنا التكرار عندنا هيبدأ من اول 3 سلاسل لبعد الثلاث أعمدة. اشتغلنا كده بعد الثلاث سلاسل كام من الثلاث سلاسل ما بين كل 3 سلاسل واللي بعدهم غرزة حشو؟ اشتغلنا 1 2 3 4 5 6. يعني قال له واحدة عن السطر اللي تحت، وزي ما انت شايفة الأنانيسة بتصغر معايا. تمام. بعد الثلاث سلاسل، بعد الثلاث سلاسل والحشو بنشتغل الثلاث سلاسل اللي بيبقوا بعد الأنانيسة، 1 2 3، وهنشتغل على الثلاث أعمدة على كل عمود عمود، 1 2 3، 3 سلاسل 1 2 3، وعلى العمود بتشتغلي 4 أعمدة، 1 2 3 4، 3 سلاسل 1 2 3، وعلى الثلاث أعمدة بتشتغلي على كل عمود عمود، 1 2 3. ويبدأ الجزء يتكرر معاكي. اللي بيتكرر معاكي بيتكرر من أول الثلاث سلاسل اللي بعد الثلاث أعمدة. بتكرري كده، بتشتغلي في الأنانيسة وبعدين بتشتغلي الجزء ده، ولما بتكرري بتبدأي بقى تشتغلي الثلاث سلاسل وتشتغلي في الأنانيسة. تمام. هتكرري كده من أول الثلاث سلاسل اللي بعد الأعمدة لحد الثلاث أعمدة. آخر السطر العاشر بعد ما اشتغلتي الثلاث سلاسل اللي بعد الأنانيسة بتشتغلي عمودين على كل عمود عمود عشان نكمل الثلاث أعمدة، عمود على عمود وعمود على العمود التاني، وبتدخلي على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع تشتغلي العمود، تشتغلي منزلقة. تمام. يبقى احنا كده كملنا الثلاث أعمدة.
السطر ال11 بدايته بترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم تالت عمود، بعدهم بتشتغلي 3 سلاسل 1 2 3. وهنا عندنا 4 أعمدة، هتشتغلي على أول عمود عمود وبعده سلسلة، على العمود التاني عمود وسلسلة، على التالت عمود وسلسلة، وعلى الرابع عمود. احنا كده اشتغلنا 4 أعمدة، 1 2 3 4 ما بين كل عمود وعمود سلسلة، فعندنا 3 من السلسلة. 1 2 3 3 سلاسل وتشتغلي 3 أعمدة على كل عمود عمود. 1 2 3. الجزء اللي هيتكرر معاكي من أول ما هشتغل معاكي هتشتغلي 3 سلاسل اللي هما بيبقوا قبل الأناناسة، ونشتغل في الأناناسة غرزة حشو جوه السلاسل 3 سلاسل 1 2 3، غرزة حشو جوه السلاسل 1 2 3، غرزة حشو 1 2 3، غرزة حشو 1 2 3، غرزة حشو 1 2 3، غرزة حشو. هنا قالوا معانا عدد السلاسل وبقوا 5، 1 2 3 4 5، 5 من ال3 سلاسل. بعد الأناناسة بتشتغلي 3 سلاسل، يبقى احنا كده هنكرر من أول ال3 سلاسل. بعد الأناناسة بنشتغل ال3 سلاسل وبنشتغل 3 أعمدة على كل عمود عمود. 1 2 3، 3 سلاسل، عندنا 4 أعمدة، هنشتغل على كل عمود عمود وبعده سلسلة، على أول عمود عمود وبعده سلسلة، وعلى التاني عمود وبعده سلسلة، وعلى التالت عمود وبعده سلسلة، وعلى الرابع عمود. بعد العمود الرابع بتشتغلي 3 سلاسل، تمام. 1 2 3 وبتشتغلي في ال3 أعمدة. 1 2 3. هو ده الجزء اللي هيبقى فوقيه القلوب، تمام. يبقى انت هنا هتكرري من اول ال3 سلاسل لحد ال3 أعمدة. بعد ال3 أعمدة بتشتغلي 3 سلاسل وتشتغلي في الأناناسة، تمام. هتكرري كده ونرجع نكمل. اخر السطر ال11 بعد ما اشتغلتي ال3 سلاسل اللي بعد الأناناسة بنشتغل العمودين على كل عمود عمود، 1 وعلى العمود التاني عمود، فكده اشتغلنا العمودين. هتدخلي جوه تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع وتقفلي بمنزلق. السطر ال12 بدايته هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم تالت عمود، وبعد كده بتشتغلي 3 سلاسل، يبقى احنا كده اشتغلنا 6 سلاسل، 3 تالت عمود و3 الفرق ما بين العمود والأعمدة، تمام. احنا هنا عندنا 4 من العمود، هتشتغلي على أول عمود منهم عمودين، 1 2 سلسلتين، وعلى تاني عمود بتشتغلي عمودين، 1 2 سلسلتين، 1 2 على التالت عمودين، 1 2 سلسلتين، وعلى الرابع بتشتغلي عمودين. يعني على كل عمود من ال4 اشتغلنا عمودين، ما بين كل عمودين واللي بعدهم سلسلتين، فعندنا 1 2 3 4 من العمودين و3 من السلسلتين. بعد العمودين رقم 4 بتشتغلي 3 سلاسل وبتشتغلي 3 أعمدة على كل عمود عمود، 1 2 3. نبدأ بقى نشتغل من أول ما هشتغل معاكي دلوقتي هتكرري لحد آخر السطر. يبقى التكرار عندك بيبدأ من أول ال3 سلاسل اللي قبل الأناناسة. تدخلي جوه سلاسل الأناناسة تشتغلي غرزة حشو جوه أول 3 سلاسل، 3 سلاسل حشو، 1 2 3 حشو، 1 2 3 حشو، 1 2 3 حشو. كده عندنا من ال3 سلاسل 4، 1 2 3 4. بعد كده بتشتغلي 3 سلاسل ونبدأ بقى في الجزء اللي هيبقى فوقيه القلوب زي ما قلت لك. احنا هنشتغل 3 أعمدة، 1 2 3. احنا عندنا ال3 أعمدة
اللي قبل الأناناسة واللي بعدها بيعملوا إطار هيتقفل على الأناناسة. تمام. بعد ال3 أعمدة بتشتغلي 3 سلاسل، ونشتغل في الجزء ده اللي هيبقى فوق القلوب. فهنا عندنا 4 أعمدة، هنشتغل على كل عمود عمودين، 1 2 سلسلتين، على العمود التاني عمودين، 1 2 سلسلتين، على العمود التالت عمودين، 1 2 وسلسلتين، وعلى العمود الرابع بتشتغلي عمودين. فكده اشتغلنا 4 من العمودين، ما بين كل عمودين واللي بعدهم سلسلتين، 3 سلاسل و3 أعمدة على كل عمود عمود، ودول اللي هم قلتلك عليهم هيبقوا الإطار اللي حوالين الأناناسة. 1 2 3 وتبدأي تكرري بقى 3 سلاسل وتشتغلي في الأناناسة. التكرار عندك بيبدأ من أول ال3 سلاسل اللي قبل الأناناسة لحد ال3 أعمدة. تمام. هتكرري الجزء ده كده لحد الآخر. آخر السطر ال12 بعد ما اشتغلتي ال3 سلاسل بنشتغل العمودين، عمود على أول عمود وعمود على التاني، وبتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر ال13 بدايته بترتفعي 3 سلاسل اللي بنعتبرهم تالت عمود، وبعدهم بتشتغلي 3 سلاسل. يبقى احنا كده اعتبر اشتغلنا تالت عمود وبعده 3 سلاسل. هنا هيزيد عدد الأعمدة وهيبقوا 3. على أول عمود بتشتغلي عمودين، 1 2 وعلى التاني عمود، فكده بقوا 3 سلسلتين، وبنكرر كده على كل عمودين. على أول عمود بتشتغلي عمودين، 1 2 وعلى التاني بتشتغلي عمود، سلسلتين و3 أعمدة. على أول عمود بتشتغلي عمودين، 1 2 وعلى العمود التاني عمود، فكده بقوا 3 سلسلتين و3 أعمدة، عمودين على أول عمود وعمود على تاني عمود، فبقوا 3. فاحنا كده بقى عندنا 1 2 3 4 من ال3 أعمدة، ما بين كل 3 واللي بعدهم سلسلتين. بعد ال3 أعمدة بتشتغلي 3 سلاسل، وبتشتغلي على ال3 أعمدة على كل عمود عمود، 1 2 3. تمام. بعد كده بتشتغلي 3 سلاسل، وده كده بداية التكرار معانا. بنشتغل بعد ال3 أعمدة 3 سلاسل، وبنشتغل في الأناناسة حشو على أول 3 سلاسل، 3 سلاسل، حشو جوه السلاسل، 3 سلاسل، حشو جوه السلاسل، 3 سلاسل، وحشو جوه السلاسل. فكده بقى عندنا 3 1 2 3 من ال3 سلاسل، 3 سلاسل. تمام. ونبدأ بقى نشتغل في الجزء اللي هيبقى عنده القلوب. في الأول بتشتغلي على ال3 أعمدة اللي هما الإطار على كل عمود عمود، تمام. ده كده الإطار بتاع الأناناسة اللي قبلها واللي بعدها. بعد كده بقى بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، وهنشتغل بنفس الطريقة اللي اشتغلناها هنا. تمام. هتشتغلي 3 أعمدة. على أول عمود بتشتغلي عمودين، 1 2 على التاني عمود، فكده بقوا 3 وسلسلتين. تمام. هتكرري كده على كل واحدة من العمودين هتشتغلي 3 أعمدة بنفس الطريقة، ما بين 3 أعمدة واللي بعدهم بيبقى فيه سلسلتين. كده بقى عندنا 4 1 2 3 4 من ال3 أعمدة، وعندنا 3 من السلسلتين. هتشتغلي بعد كده 3 سلاسل، وتشتغلي 3 أعمدة على كل عمود عمود، 1 2 3، ويبدأ بقى معاكي التكرار 3 سلاسل وتشتغلي في الأناناسة، وهكذا. يبقى التكرار عندك هيبدأ من أول ال3 سلاسل اللي قبل الأناناسة لحد ال3 أعمدة اللي قبل الأناناسة. تمام. هتكرري كده ونرجع نكمل. بعد ما كررتي ووصلتي لآخر السطر اشتغلتي ال3 سلاسل. آخر السطر 13 بتشتغلي العمودين على كل عمود عمود، وتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، وبيبقى باقي عندك بعدها 3 سلاسل. السطر ال14 بدايته بنرتفع ال3 سلاسل باعتبارهم تالت عمود، وبعدهم بتشتغلي 3 سلاسل. تمام.
هنا هيزيد عدد الأعمدة وهيبقوا 4. بنشتغل على أول عمود عمود، وعلى التاني عمودين، 1 2، وعلى التالت عمود، فكده زاد العدد وبقوا 4، 1 2 3 4. بعدهم هيبقى 3 سلاسل مش 2 زي تحت، 1 2 3، يبقى زادوا بقى 4 أعمدة، وهنا برضو زادوا بقوا 3 سلاسل. هنكرر الجزء ده كده 3 مرات، يعني بدل ما كانوا 3 أعمدة في السطر اللي تحت بيبقوا 4. عمود على أول عمود، على التاني عمودين، وعلى التالت عمود، 3 سلاسل، 4 أعمدة، على أول عمود عمود، على التاني عمودين، على التالت عمود، فبقى 4، 3 سلاسل و4 أعمدة. احنا عندنا هنا الجزء ده بيبقى متكرر 4 مرات عشان هيبقى فوقيه 4 قلوب، فعندنا كده 4 من ال4 أعمدة، ما بين كل 4 واللي بعدهم 3 سلاسل، 1 2 3 4، 1 2 3 من ال3 سلاسل. بعد كده بقى بتشتغلي في ال3 سلاسل، وبتشتغلي ايه 3 أعمدة على كل عمود عمود. بعد كده بتشتغلي 3 سلاسل اللي هما بقى بداية التكرار معاكي، وتشتغلي في الأناناسة حشو جوه 3 سلاسل، 3 سلاسل، حشو جوه 3 سلاسل، 3 سلاسل، حشو جوه 3 سلاسل. فاحنا كده الأناناسة قلت معانا وبقوا 2 بس من ال3 سلاسل، ما بينهم حشو 3 سلاسل، وبتشتغلي على ال3 أعمدة على كل عمود عمود. تمام. والجزء ده اللي احنا اشتغلناه في اول السطر، فانت عرفتيه خلاص. هتشتغلي 3 سلاسل وبتخليهم هنا 4 أعمدة. اول عمود بتشتغلي عليه عمود واحد، التاني بتشتغلي عليه عمودين، والتالت عمود، وما بين ال4 أعمدة واللي بعدهم 3 سلاسل. تمام. فانت دلوقتي هتشتغلي على كل 3 أعمدة 4 أعمدة، وما بين ال4 أعمدة واللي بعدهم 3 سلاسل. هتشتغلي كده، وبعدين تشتغلي 3 سلاسل 3 أعمدة. انا كده كملتهم، وعندنا 1 2 3 4 من ال4 أعمدة، وعندنا 3 من ال3 سلاسل. احنا كل الجزء ده بقى الفرق ما بين الأعمدة واللي بعدها 3 سلاسل. فهنا بعد كده اشتغلت ال3 سلاسل، واشتغلت ال3 أعمدة على كل عمود عمود، وبعد كده بقى هيبدأ معاكي التكرار. انا اشتغلت الجزء ده عشان احنا كنا كده شغالينه في الاول، عشان ما اطولش عليكي الفيديو. تمام. يبقى انت عندك التكرار بيبدأ من اول ال3 سلاسل اللي قبل الأناناسة لحد ال3 أعمدة اللي قبل الأناناسة اللي بعدها، بتكرري كده لحد الآخر. آخر السطر ال14 بعد ما اشتغلتي ب3 سلاسل، بتشتغلي على كل عمود عمود، عمود على أول عمود، وعمود على التاني، وبتقفلي المنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. ده كده شكل السطر ال14. السطر ال15 بدايته بترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم تالت عمود، بعدهم بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3. تمام. احنا هنا عندنا 4 من ال4 أعمدة، ما بين كل 4 أعمدة واللي بعدهم 3 سلاسل، هيزيدوا عدد الأعمدة وهيبقوا 6. تمام. فاحنا هنا التكرار هيبدأ معاكي من أول 6 أعمدة عشان ما نطولش الفيديو. هنشتغل على أول عمود عمودين، 1 2، على التاني عمود، وعلى التالت عمود، وعلى الرابع عمودين، 1 2. فكده زاد عدد الأعمدة وبقوا 6، 1 2 3 4 5 6. 3 سلاسل، 1 2 3، وبنكرر للمرة التانية. هنشتغل على أول عمود عمودين، 1 2، على التاني عمود فكده بقوا 3، وعلى التالت عمود فكده بقوا 4، وعلى الرابع عمودين فكده هيزيدوا ويبقوا 6، 1 2. 3 سلاسل، 1 2 3. هتكرري مرتين كمان، هتشتغلي 6 أعمدة بنفس الطريقة اللي اشتغلناها كده، 6 أعمدة 3 سلاسل 6 أعمدة. كده بقى عندك 4 من ال6 أعمدة، 1 2 3 4 و3 من ال3 سلاسل.
بعد الست أعمدة رقم 4 بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، وتشتغلي في التلات أعمدة اللي قبل الأناناسة، 1 2 3، 3 سلاسل، 1 2 3، ونشتغل في الأناناسة. هتدخلي جوه التلات سلاسل تشتغلي غرزة حشو، 3 سلاسل، غرزة حشو جوه التلات سلاسل اللي بعدهم. فكده قالوا عدد التلات سلاسل وبقوا واحدة بس. تمام. بعد كده بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، وتشتغلي في التلات أعمدة اللي بعد الأناناسة. هتشتغلي على كل عمود عمود، 1 2 3. تمام، ده كده الشكل عندك. وبعدهم 3 سلاسل، 1 2 3، ويبدأ الجزء يتكرر معاكي اللي هو عبارة عن 6 أعمدة، 3 سلاسل، ال6 أعمدة متكررين 4 مرات. يبقى التكرار عندك هيبدأ من أول واحدة من ال6 أعمدة، تمام، لحد ال3 سلاسل اللي بعد ال3 أعمدة اللي بعد الأناناسة. هتكرري كده لحد آخر السطر. بعد ما كررتي ووصلتي لآخر السطر واشتغلتي ال3 سلاسل، بتشتغلي العمودين على كل عمود عمود، 1 2، وتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر ال16 بدايته بنرتفع 3 سلاسل باعتبارهم تالت عمود. بعد كده بتشتغلي 3 سلاسل، وهنا هيزيد معانا عدد الأعمدة وهيتقسموا نصين بالطريقة اللي هتشوفيها. على أول عمود بتشتغلي عمودين، على التاني بتشتغلي عمودين، 1 2، على التالت عمود. فكده بقى عندنا 4 أعمدة. تمام، 1 2 3 4. بعدهم بتشتغلي سلسلة، وبتشتغلي على أول عمود يقابلك اللي هو العمود الرابع عمود، وعلى الخامس عمودين، 1 2، وعلى السادس عمود. فكده بقى عندنا فوق ال6 أعمدة 4 أعمدة سلسلة، 4 أعمدة. بعد كده بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، وبتكرر معانا، بيكرر معانا كده نفس الطريقة للمرة التانية، وتكرر معانا 4 مرات. فأنا هشتغل معاكي الجزء ده وانت هتكرريه مرتين كمان. على أول عمود من ال6 بتشتغلي عمود، على التاني عمودين، 1 2، وعلى التالت عمود. فكده بقى عندنا 4 أعمدة. بعد كده بتشتغلي سلسلة، وعندنا 3 أعمدة بتشتغلي على أول عمود منهم اللي هو الرابع بتشتغلي عليه عمود، على الخامس عمودين، 1 2، وعلى السادس عمود. احنا كده بنشتغل عشان السطور الجاية القلب هيبان معانا. بقى عندنا 4 أعمدة سلسلة، 4 أعمدة، 3 سلاسل، 1 2 3، وبتكرري كده بنفس الطريقة مرتين كمان. وما بين الجزء ده واللي بعده عندك 3 سلاسل. كده الجزء اللي هو عبارة عن 4 أعمدة سلسلة، 4 أعمدة اتكرر 4 مرات، 1 2 3 4. ما بين كل جزء واللي بعده 3 سلاسل، فال3 سلاسل متكررين 3 مرات. تمام، انت عندك التكرار بيبدأ من أول ال4 أعمدة رقم 1. تمام، يعني من أول الجزء الأول في ال4. هتشتغلي بعد الجزء الرابع 3 سلاسل اللي هو ده هيبقى عندنا القلب الرابع. هتشتغلي 3 سلاسل وتشتغلي 3 أعمدة على كل عمود عمود، 1 2 3، 3 سلاسل اللي هما بيبقوا قبل الأناناسة. وهنا خلاص الأناناسة خلصت معانا. هندخل جوه ال3 سلاسل اللي هي بقت واحدة بس، تشتغلي غرزة حشو، بعدها 3 سلاسل، 1 2 3. يبقى هنا الأناناسة خلصت واشتغلنا غرزة حشو جوه آخر 3 سلاسل. هتشتغلي 3 أعمدة، 1 على كل عمود عمود زي ما انت شايفة كده. احنا الإطار قفل على الأناناسة وخلاص. بعد ال3 أعمدة بتشتغلي 3 سلاسل، وتبدأي تكرري بقى 4 أعمدة سلسلة، 4 أعمدة متكررين 4 مرات. يبقى التكرار عندك من أول الجزء كده، من أول ما اشتغلنا العمود اللي بعد ال3 سلاسل لحد ما بتشتغلي ال3 سلاسل اللي بعد ال3 أعمدة. هتكرري كده ونرجع نكمل. آخر السطر ال16 بعد ما اشتغلتي ال3 سلاسل اللي بعد غرزة الحشو، هتشتغلي العمودين على كل عمود عمود، 1 2، وتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع.
ده كده شكل السطر ال16 زي ما انت شايفه مفروض معانا. تمام. السطر ال17 بدايته هترتفعي 3 سلاسل ودول تالت عمود وتشتغلي ال3 سلاسل اللي بعد يعتبر ال3 اعمده. هنا هيبقى عندنا على كل عمود عمود، فهتشتغلي على ال4 اعمده على كل عمود عمود. 1 2 3 4. بعد ال4 اعمده بتشتغلي سلسلتين، يعني زادوا سلسله عن تحت، تحت كانت سلسله واحده. بعد كده هتشتغلي على ال4 اعمده اللي بعدهم على كل عمود عمود. 1 2 3 4. فبقى الجزء هنا اللي هو هيبقى فوقيه القلب، اللي هو ده كده احنا بنكون للقلب، بقى عبارة عن 4 أعمدة سلسلتين 4 أعمدة. الجزء ده بيتكرر 4 مرات. بعد ما بتشتغلي ال4 أعمدة بتشتغلي 3 سلاسل اللي هما بيعدوا من فوق ال3 سلاسل. تاخدي بالك كده ان الجزء ده فيه 3 سلاسل، اما الجزء اللي هو بتاع القلب اللي فيه أعمدة الفرق هنا سلسلتين. هتكرري، احنا عندنا الجزء ده بيتكرر 4 مرات، احنا كده بنكرر للمرة التانية. تشتغلي 4 أعمدة على كل عمود عمود وسلسلتين و4 أعمدة على كل عمود عمود. 3 4. أما هنا بيبقى ال3 سلاسل فوق بعض. 1 2 3. هتكرري كده وهتكمليهم 4. هتشتغلي مرة وبعدين 3 سلاسل وبعدين المرة الرابعة. تمام. بعد ما كررتي بقى عندك 1 2 3 4 جزء متكرر 4 مرات، وما بين كل جزء واللي بعده 3 سلاسل، فعندنا 3 من ال3 سلاسل. بعد كده هتشتغلي 3 سلاسل 1 2 3. واحنا هنا عندنا ال3 أعمدة اللي قبل الأنانيس، هنشتغل على كل عمود منهم عمود. 1 2 3. ونتنقل على طول لل3 أعمدة اللي بعدهم، هنشتغل على كل عمود منهم عمود. كده الأناناسة خلصت معانا وبنشتغل فوقيها، يعني كده بنقفل على الإطار. هتشتغلي كده 3 أعمدة على كل عمود عمود. فده كده بقى الشكل عندك زي ما انت شايفه. تمام. كده اتقفل عندك. يبقى انت كده لما بتيجي تكرري تشتغلي الجزء ده خلاص، وبعدين بتشتغلي ال3 سلاسل و3 أعمدة وتتنقلي على طول لل3 أعمدة اللي بعدهم، تشتغلي 3 أعمدة بيبقوا ورا بعض كده. وبعد كده بقى بتشتغلي 3 سلاسل 1 2 3 وتبدأي تكرري 4 أعمدة سلسلتين 4 أعمدة 3 سلاسل بالشكل اللي اشتغلنا. يبقى التكرار عندك من أول العمود تمام لحد ال3 سلاسل اللي بعد الأعمدة. هتكرري كده ونرجع نكمل. اخر السطر ال17 بعد ما اشتغلتي ال3 أعمدة اللي قبل الأناناسة تروحي على طول على العمودين، تشتغلي على كل عمود منهم عمود، يعني مفيش ال3 سلاسل. تمام. هتشتغلي على كل عمود عمود وتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. كده احنا قفلنا زي ما انت شايفة كده، وال3 أعمدة بقوا ورا بعض. السطر ال18 هنشتغله بغرزة الكلاستر. هنا هتبقى غرزة كلاستر من 4 أعمدة وهنا برضو. تمام. عشان نقفل كده ويبان معانا شكل القلب. فانت أول حاجة هترتفعي 3 سلاسل ودول بنعتبرهم رابع عمود من غرزة الكلاستر اللي هنشتغلها هنا. بعد كده بتشتغلي 5 سلاسل 1 2 3 4 5. يبقى زاد كده عندنا كانت تحت 3 سلاسل هنا بقوا 5. عندنا هنا 4 أعمدة سلسلتين 4 أعمدة. هتشتغلي على أول 4 أعمدة غرزة كلاستر من 4 أعمدة، وفكرتها إن انت بتشتغلي على أول عمود عمود وتسيبي منه لفة على الإبرة، على التاني عمود تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة على الإبرة، على التالت بتشتغلي العمود وتاخدي منه لفتين وتسيبي لفة على الإبرة، وعلى الرابع بتشتغلي العمود وتسيبي منه لفة على الإبرة. كده عندك 5 لفات، ال4 بتوع الأعمدة واللفة الأساسية هتاخديهم كلهم مع بعض بسحبة واحدة. كده قفلنا غرزة الكلاستر. بعدها بتشتغلي 9 سلاسل 1 2 3 4 5 6 7 8 9. وبنشتغل على ال4 أعمدة رقم 2 اللي بعد السلسلتين. نفس الكلام بتشتغلي غرزة كلاستر من 4 أعمدة، بتشتغلي على كل عمود من ال4 عمود تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، بيبقى عندك 5 لفات على الإبرة بتاخديهم ال5 كده مع بعض بسحبة واحدة. كده قفلنا أول قلب زي ما انت شايفة شكله بان معانا قلبه. تمام.
احنا هنا كده عندنا غرزة كلاستر من 4 أعمدة، 9 سلاسل، غرزة كلاستر من 4 أعمدة. ده كده القلب. ما بين القلب والقلب بيبقى عندك 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، يعني زاد عن السطر اللي تحت كانوا 3 هنا بقوا 5. هنكرر اللي هشتغله معاكي ده هتكرريه كمان في القلب التالت والرابع. هنشتغل على ال4 أعمدة غرزة كلاستر من 4 أعمدة، بتشتغلي على كل عمود عمود، تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة على الإبرة. بيبقى عندك على الإبرة 5 لفات، ال4 بتوع الأعمدة واللفة الأساسية بتاخديهم مع بعض بسحبة واحدة. بعد كده بتشتغلي 9 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 8 9، ونشتغل في النص التاني من القلب اللي هي غرزة الكلاستر اللي من 4 أعمدة. على كل عمود بتشتغلي عمود وتسيبي منه لفة على الإبرة. بعد كده بتاخدي اللفات كلها مع بعض كده بسحبة واحدة، فكده احنا اشتغلنا القلب التاني. ما بين القلب والقلب بيبقى عندك 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، يبقى احنا عندنا الجزء ده كله هيمشي 5 سلاسل، هنا زادوا بقوا 5 وهنا زادوا بقوا 5، فوق ال3 بقوا 5، لكن في الجزء بتاع القلب جوه القلب نفسه بيبقى عندك 9 سلاسل. تمام، هتكرري كده مرتين كمان ونرجع نكمل. كده احنا اشتغلنا ال4 قلوب زي ما انت شايفه كده بينوا عندنا. تمام، الجزء ده الفرق ما بين القلب والقلب 5 سلاسل، اما جوه القلب 9 سلاسل. بعد ما اشتغلتي القلب رقم 4 بعد غرزة الكلاستر بتشتغلي 5 سلاسل، يعني بقى فوق ال3 سلاسل 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. وهنا هنشتغل الإطار هنكمله هنقفله من فوق، فتاخدي بالك في الجزء ده عشان انا هشتغله معاكي مرة وانت هتكرريه. تمام، احنا عندنا هنا 6 أعمدة، 1 2 3 4 5 6. على أول عمود بتشتغلي عمود تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، على التاني تشتغلي عمود تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، فكده عندنا عمودين. هتسيبي العمود التالت والعمود الرابع اللي هو كان أول عمود في التلاتة، وعلى العمود بقى كده عندنا ده الخامس اللي هو كان تاني عمود في التلاتة بتشتغلي عمود وتسيبي منه لفة على الإبرة، وعلى العمود السادس اللي هو كان التالت بتشتغلي العمود تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة على الإبرة، وبعدين بتاخدي اللفات مع بعض كده زي ما انت شايفة قفلنا على الإطار. تمام، ده كده شكله الإطار اتقفل. يبقى انت لما هتيجي تكرري الجزء ده بتشتغلي على أول عمودين، بتشتغلي على كل عمود منهم عمود وتسيبي منه لفة على الإبرة، تسيبي عمود 2، تسيبي العمودين دول وتروحي على العمودين اللي بعدهم تشتغلي عمودين، بتاخدي من كل عمود لفتين وتسيبي لفة، وبعدين بتقفليها بالطريقة دي. غرزة كلاستر من 4 أعمدة. بعد كده بتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وبتكرري بقى بنفس الطريقة، هتكرري كده لحد آخر السطر. آخر السطر ال18 بعد ما كررتي واشتغلتي ال5 سلاسل، هنا هنكمل غرزة الكلاستر اللي كنا بدأناها في أول السطر. فعلى أول عمود هتشتغلي عمود تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وعلى العمود التاني بتشتغلي عمود تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، بعد كده بتسيبي العمود التالت والعمود الرابع، وعلى العمود الخامس تمام اللي هو كان تاني عمود عندنا بتشتغلي عمود تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة. احنا كده عندنا 4 لفات، 3 بتوع الأعمدة واللفة الأساسية. هتدخلي كده وتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، تسحبي كده الخيط وبتعديه من على اللفات اللي عليه، فكده بانت معانا غرزة كلاستر. تمام، السطر ال19 وده آخر سطر معانا في المفرش. أول حاجة هتدخلي بمنزلقة جوه السلاسل، واحنا هنا هنشتغل غرزة كلاستر من 2 عمود بلفتين. أول عمود هنشتغله قبل غرزة الكلاستر وتاني عمود بعدها، فهترتفعي 4 سلاسل، 1 2 3 4، ودول كده بنعتبرهم تاني عمود. تمام، بعدهم بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، هنيجي في الآخر نكمل غرزة الكلاستر. يعني كده يعتبر كأننا لما نكملها اشتغلنا غرزة كلاستر 3 سلاسل. هنا هندخل جوه السلاسل نشتغل 5 أعمدة بلفتين، فبتاخدي لفتين على الإبرة والعمود أبو لفتين، بناخد عدد لفاته على 3 مرات كل لفتين مع بعض كده. بعد كده بتاخدي لفتين على الإبرة وتشتغلي تاني عمود بلفتين، لفتين لفتين لفتين،
تالت عمود بلفتين، تاخدي عدد لفاته على 3 مرات كده، 4 5. يبقى احنا كده جوه السلاسل اللي ما بين غرزة الكلاستر واللي بعدها اللي جوه القلب اشتغلنا 5 أعمدة بلفتين، 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وتاخدي لفتين على الإبرة وتدخلي تاني جوه ال9 سلاسل تشتغلي 5 أعمدة بلفتين، 1 2 3 4 5. يبقى كده جوه السلاسل ال9 سلاسل اللي كانوا ما بين غرزة الكلاستر واللي بعدها في القلب اشتغلنا 5 أعمدة بلفتين، 5 سلاسل، 5 أعمدة بلفتين. الجزء ده بيبقى عالي معانا كده. بعد كده بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، وتدخلي جوه ال5 سلاسل اللي ما بين القلب واللي بعده وتشتغلي غرزة حشو. 3 سلاسل، 1 2 3، ويبدأ الجزء يتكرر معاكي اللي هو القلب، تمام، اللي هو متكرر معانا 4 مرات. يبقى احنا فوق القلب هنشتغل في الأول 5 أعمدة بلفتين جوه ال9 سلاسل، 1 2 3 4 5. بعد ال5 أعمدة بلفتين 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، تدخلي تاني جوه 9 سلاسل تشتغلي 5 أعمدة بلفتين، 1 2 3 4 5. ده اللي بيتكرر معاكي في القلوب، تمام. جوه 9 سلاسل بتشتغلي 5 أعمدة بلفتين، 5 سلاسل، 5 أعمدة بلفتين. بعد كده بتشتغلي 3 سلاسل وتدخلي كده جوه السلاسل اللي ما بين القلب واللي بعده تشتغلي غرزة حشو، 3 سلاسل، 1 2 3، وبتكرري. هتكرري كده وهنرجع بعد ما بتشتغلي جوه القلب الرابع هنرجع تشتغلي الجزء ده. بعد ما كررتي وزي ما انت شايفه الجزء اتكرر معاكي 4 مرات، 1 2 3 4، ما بين كل جزء واللي بعده عندك 3 سلاسل حشو و3 سلاسل متكررين 3 مرات، 1 2 3، تمام. بعد كده بعد ما بتشتغلنا فوق القلب الربع هتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، وتاخدي لفتين على الإبرة، وهنا هنشتغل غرزة كلاستر من 2 عمود بلفتين. هتدخلي كده جوه السلاسل قبل غرزة الكلاستر اللي اشتغلناها فوق غرزة الأناناس، تمام، وتشتغلي عمود تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، ترجعي تاخدي لفتين على الإبرة وتدخلي جوه السلاسل اللي بعد غرزة الكلاستر، تشتغلي عمود بلفتين تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وبعدين بتاخدي اللفات مع بعض. ده كده الشكل عندك فوق الأناناس. غرزة كلاستر من 2 عمود بلفتين، هنسيب من كل عمود بلفتين لفة على الإبرة، بيبقى عندنا 3 لفات، اللفتين بتوع العمودين واللفة الأساسية بناخدهم ال3 مع بعض. بعد كده بتشتغلي 3 سلاسل، ويبدأ بقى الجزء يتكرر معاكي انك بتدخلي جوه السلاسل بتاعة القلب اللي هي 9 سلاسل، تشتغلي 5 أعمدة بلفتين، 5 سلاسل، 5 أعمدة بلفتين، 3 سلاسل حشو جوه السلاسل، 3 سلاسل، وبتكرر، تمام. هتكرري الجزء كده اللي اشتغلناه مع بعض من أول اللي ما اشتغلنا فوق القلب لحد ال3 سلاسل اللي بعد غرزة الكلاستر. هتكرري كده ونرجع بقى نقفل السطر مع بعض. بعد ما كررتي وصلتي لاخر السطر واشتغلتي ال5 أعمدة، 5 سلاسل، 5 أعمدة، بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، هتاخدي لفتين على الإبرة وهتدخلي جوه السلاسل، هتشتغلي العمود بلفتين، تاخدي منه لفتين وبعدين لفتين وتسيبي اللفتين دول على الإبرة، تمام، اللي هي اللفة الأساسية ولفة العمود، وتدخلي كده على ربع سلسلة من سلاسل الارتفاع اللي بنعتبرهم عمود بلفتين، تسحبي اللفة وبتعديها من على اللفتين اللي على الإبرة. كده بانت معاكي غرزة كلاستر زي ما انت شايفة كده، تمام. وبكده خلص معانا المفرش خلاص. هتاخدي لفة على الإبرة وتسحبي الخيط
وبتسيبي حتة خيط كده عشان تقفلي بيها، وبعد كده بتقصي الخيط. بعد ما قصيتي الخيط بتثبتي اللفة لتحت كده، تمام. وهنا هتدخلي كده تحت السلاسل، هتدخلي كده تحت اول سلسلة بإبرة التقفيل، بقى معانا إبرة التقفيل، تمام، او إبرة المنجد لو انت ما عندكيش إبرة تقفيل. تدخلي كده تحت السلاسل، وبعد كده بقى بتعدي من تحت الأعمدة، وصلنا كده للأعمدة، تمام. هتعدي كده من تحتهم كلهم، وبعد كده بتسحبي الخيط، او لو عايزه تثبتي اكتر من كده بتسحبي الخيط بتظبطيه كده، وبعد كده بتقصيه زي ما انت شايفه كده. التقفيل مش هيبقى باين معاكي، تمام. بعد كده بقى بتقصي الخيط، وده كده بيبقى الشكل عندك زي ما انت شايفه. المفرش مفروض معانا وشكله حلو جدا. بعد كده بقى بتكوي المفرش، او لو عايزه تنشيه هتنشيه. وانت بتكويه بترفعي كده الخمس سلاسل اللي فوق عشان يدوكي شكل حلو، تمام. ترفعي من فوق كده، ولما بتكوي بترفعي السلاسل كده بتظبطي الشغل عشان يتفرد معاكي، عشان مطرح ايدنا برضو ما بيبقاش مظبوط قوي، تمام. انا كده خلصت معاكي فيديو المفرش. اتمنى الشرح يكون كان واضح ليكي، وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد. ولحد ما نتقابل اسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.